السلام عليكم. باش تكون يوتيوبر famous كيما انا ما ديرش فيديو عام، تسمى عندك الباك يا راك en couple. وانا كنت en bac voilà. افضل 3 سنين جاتو في حياتي في ال lycée. راني نخرط، لا راني نخرط. جاتو 3 سنين. حميد عندك الباك، انا عندي الباك. في الباك كاين زوج عباد، كاين هذاك اللي على بالو بكلش. Bon انا هاد العام الباك تاعي نجيبو ب 16 وراح نقرا في الخارج، وكي نكبر ان شاء الله نولي fabriquer les moteurs d'avion. وكاين انا الا جبت الباك حنطلع la fac باينة، راح ندير رايي. شفتو ما درتش كاع العوام اللي فاتو نديرو في la fac. واللي ما على بالوش واش معناتها الباك، يبقى الباك معناتها bienvenue au chômage. اسمح لي خو، هاد la blague يعني داروها déjà وضحكوا c'est bon. يعني اول حاجة تقدر ديرها في عامك تاع الباك هي تسقسي العباد اللي جوزوا الباك وجابوه، بصح ما تكزاجيريش. كنت تشري الفليطوكس، كنت تتعشى على 12 وتفطر على 9، كنت دير فوتوكوبي على تقاشرك، كنت تنوم روحك تجري كي تنوض تلقى روحك حافظ كلش، كنت تسقسي في واحد كان يسقسي فيك كيما انا. لا تسمى ما فيهاش. يا الاولين انت تكون خلوي انتيك motivé، هذا وين بديت après تجي يمك طيحك KO. على بالك انت jamais فرحتني، انا عمري ما فرحتك. شكون جاب ال sixième؟ لا قولي لي شكون جاب ال sixième؟ شكون جاب ال sixième؟ لا بزاف. حميد روح تقرا، حميد روح تقرا، حميد روح تقرا. بالي قاعد صار لكم mais وين رايحين. لا بزاف حاجي. السلام عليكم. Bon يماكم الله يرحمها خلاتكم وصايا. الولد الاول بوقلوز 200 مليون، الولد ال deuxième حفيد فيلا في لاريدوز، الولد ال troisième تباني ما تحبو بزاف voilà فاليزا يضرب شوية والكمان cliquer برك روح تقرا. المسيد تروح تبوانتي برك. يبقى الحل تاع هاد المعادلة العشية في les cours. وما تنساوش رانا في راس الشهر donc الخلاص voilà ال monnaie. و puisque في عامك تاع الباك ما يتحسبوش les trimestres باينة تهلكها. بصح باش تفهم الدار بلي ما يتحسبوش les trimestres والصح في الباك لازم تكزاجيري، بصح ما ديرش كيما انا برك. اسمع انت شحال جبت معدل؟ What معدل؟ What is معدل؟ I don't speak Arabic sorry. No comprend no comprend. وليت سبيكي l'anglais. I'm coming. I show you زنبع وين يتباع. بصح غير يخرجوا les élèves من المسيد حاجة واحدة اخرى، واحد وراه، واحدة هو اللي يكون منا، واحدة ويقرا منا عند الاستاذ فارس. وين الاستاذ فارس؟ Les meilleurs profs تاع عربية اللي قريت عندهم. La page تاعهم اسمها جيل نخبة، راهي في description. Voilà اللي يحب يقرا. Oui وليت ندير les publicités في les podcasts تاعي. وانا في عامي تاع الباك وليت psychopathe. الكلمة الوحيدة اللي في فمي ان شاء الله. صح حميد. ان شاء الله ان شاء الله خويا ان شاء الله. واش خو مازال les résultats؟ ان شاء الله خويا من فمك ربي ان شاء الله. السلام عليكم. ان شاء الله ان شاء الله خويا ان شاء الله. وهو قيلها بالحميد خو. اللي يشوفك يقول لك شحال مازال خويا؟ شغل راك بالجوع. احترموا شوية les bacheliers، احترموا شوية les. وإلا كانت عندك هواية في عامك تاع الباك ما تقدرش ديرها. انا صارت لي. C'est comme si عيط لك صاحبك يقول لك allô oui تخرج عشية، non عندي الباك. راك تريفيزي؟ Non بصح عندي الباك. فهمتوا؟ Voilà. شوف تخيل معايا الباك هو العبد اللي يذكر عليك وما يخليك دير والو. راني خارج جو. حميد واش تسحب؟ واش تسحب دوب؟ علاش تتبع فيا دوب؟ واش فيه؟ اريح. قلت لك حق ربي اللي قلت لك. Après وحدك تفيق بلي راك هالكها، تشوف الناس تقرا وتجري وتريفيزي وانت واش راك دير؟ تبعبز. Voilà marqué عندك. ومن بعد هاتيك يجوا يسقسوك الدار، اسمع انت وقرب الباك كاش ما وجدت، عندي القراية، عندي الوقت، عندي les polycopes، بصح الضمير والو. Wake up ضميري الدراسي، wake up. Donc لازم تسيي تموتيفي روحك وتروح تقرا وتشوف شحال بقالك من دروس ولا العجب والعجائب. Je préfère نلعب الحوت الازرق. اصلا des personnalités كبار ما جابوش الباك، جمال دبوز، زين الدين زيدان، سليمة غوميز، هادو كاع ما جابوش الباك. سليمة غوميز راني صبر في روحي، راني صبر في روحي، على بالي راني صبر في روحي. وكي بديت sérieux رحت نهضر مع الدار، ما ولاوش يحكموا معايا sérieux. Bon ma pa، اليوم حنبدا مرحلة الجد، يعني لا مزيد من تضييع الوقت. Déjà دوك نروح نرقد، غدوه نصبح بكري ونجي. مضحك مضحك، يقتل بالضحك يقتل. Après رحت نسقسي شيوخه، مدام كيش نبدا ن réviser؟ واش ندير؟ ماني فاهم والو. قالت لي لازم تنوض بكري ت réviser. Eh ben oui، نوض بكري ن réviser. وقالت لي ما عندكش solution، لازم تاكل ال cahier وتهضمو. قالت لي désactiver الفيسبوك، et je vous conseille pas de désactiver le Facebook. Bon راني désactivé الفيسبوك، expérience هايلة، راني fort الحمد لله، يعني راني calme، ما صرالي والو pour l'instant. حميد بقى شهر للباك، ناس في رمضان، التراويح، السهرة، القصره، وانا ن réviser نقرا. Après كليت زبيب، oui زبيب مليح، oui كله زبيب، ورحت نجوز الباك، صرا فيا البعلاله. Après جوزت الباك وقاعد ندعي يا ربي ان شاء الله يا ربي يطيح لنا مصحح مليح وكيما امسي لاما. Oui علاه لا امسي لاما. تسمى انت المجموع تاعك 5 جبت، عندك 19، انت 19، روح برك 19، rendez-vous 19. و après قبل ما يخرجوا les résultats يبداو اهوال ال bac. Après ما جات تخرج les résultats سيت ثقيل تسمى ما فيهاش. زيد بدينا نسمعوا صغاريت تسمى ما فيهاش. زيد عيطنا لواحد عنده connexion مليحة باش يشوفنا وما عاودش تسمى ما فيهاش. Après تكالمات الحالة fort حتى نطقت خالتي، كانت مليحة بلا خالتي. معليش حميد مازالك صغير، العام الجاي ان شاء الله. وين كنا؟ جبت الباك. Voilà جبت الباك، فرحه ما توصفش، بابا يمشي ويزغرد من الفرحة هذيك وكاع خرج الحومه. Il vaut mieux ما تخرجوش. جبت الباك، بداو يبانو الدراهم، يا وخلصنا شوا. انا الباروك تاعي نديه دراهم. يا خو روح جيب لي غازوز يا خو، اتشو شوية يا خو. ودوك وحصريا راح نمد لكم la recette باش تجيب الباك. اقراو. Voilà السلام عليكم. لحقنا la fin تاع la vidéo، وإلا راك حاب تبارك لي abonner في la chaîne YouTube، oui objectif 1 million d'abonnés. وباش ت encourager ني خلي pouce bleu تحت و commentaire، وباش تتعرفوا عليا اكثر voilà سناب شات، انستغرام، تويتر. نتلاقاو العام الجاي فيديو جديدة. خلاص ما نزيدش نعاود، والله توحشتكم، والله sérieux توحشتكم بزاف. و bon courage اللي حين يجوزوا الباك. Merci le tournage تاعي. البرد.